السلام عليكم. معاكم دكتورة آية عبدو. هتكلم معاكم النهاردة عن مرض بيشغل بال تقريبا كل مربي القطط، وهو التهاب عيون القطط. عايزين نعرف ايه هي الأسباب وايه طرق العلاج وازاي نمنع حدوث اي التهاب في العين. أول حاجة الأسباب ممكن تكون نتيجة وجود شيء غريب دخل جوه عين القطة، زي رمش بقى أو تراب أو أي جسم غريب دخل عين القطة. أو ممكن يكون نتيجة أمراض الجهاز التنفسي زي فيروس كاليسي أو فيروس هيربس، بس بيبقى معاهم أعراض تاني مع التهاب عين القطط. أو ممكن يكون نتيجة انسداد القنوات الدمعية أو نتيجة جفاف العين. طيب لو حصل التهاب بسيط في الأول كده اتصرف ازاي؟ أول حاجة إن أنا أعمل كمادات مية فترة، وحاول إن أنا أمسح الإفرازات بتاعة العين دي، وخلي بالي إن كل عين أنضفها وأنشفها بقطنة خاصة بيها. كمان كمادات الشاي المهمة جدا، لأن الشاي بيحتوي على مواد مضادة للالتهاب والتورم، فبيجيب نتيجة كويسة جدا. طيب لو عملت الكمادات ولسه الالتهاب مرحش، في 3 قطرات ممكن أجيبهم من أي صيدلية بشري، أستخدم أي نوع فيهم، زي التوبريكس أو التوبراديكس أو البريزولين، ودول بيعالجوا الالتهاب العادي للقطط. بستخدمهم مرتين في اليوم لمدة 5 أيام. طيب لو العين مقفولة وحمرة جدا، في الحالة دي بجيب قطرة اسمها السيبروسين، بستخدمها مع مرهم التراميسين، بس دول بستخدمهم 3 مرات في اليوم. طيب ازاي بقى امنع حدوث اي التهاب في العين؟ القطط بصفة عامة والقطط الشرازي والقطط الصغيرة بصفة خاصة بتفرز إفرازات ودموع بتتراكم حوالين العين، وبيصعب تنظيفها بعد كده لو ما نضفناهاش باستمرار، فبالتالي بتعمل لي مشاكل التهاب العين. لازم يوميا أعمل كمادات مية فترة، وزي ما قلنا المية لازم تكون من الفلتر أو إن احنا نغليها ونسيبها لحد ما تهدى. بعمل الكمادات دي من مرتين ل3 مرات في اليوم. وبرضو لازم أكون حريصة إن كل عين أستخدم لها قطنة خاصة بيها. بس كده. لو حد عنده أي استفسار ياريت يكتب لي في الكومنتات.